مصفقه؟ مش عارفه والله يا كلونيا. طب احنا مستنيين. خلاص نستناه. ايه يا والله دي النصابة اكيد هم اللي خدوا الفراولة. انا اللي غبي سبتها ودخلت جوه ليه وعارف ان هم جعانين. هيكونوا راحوا فين يعني؟ انا عندي فكرة حلوة، اخد التليفونات بتاعتهم ويجوا هيفضلوا يعيطوا. طب دوت ايفون وعرفناه، انما دوت ايه بقى؟ ليه التليفون اللي عامل زي اللعبه ده؟ تليفون قد صباعي. اكيد ده بتاع كولونيا والايفون ده بتاع سعاديه. بس دوت هيتباع بكام يا عم؟ مش مشكله، ده هرميه في الزباله وانا ماشي، ودوت هبيعه بثمن حلو.